السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا رب. هنا غنوجد معاكم واحد المقبلة بالدنجال كتجي زوينة بزاف. خديت فلفله قطعتها صغيرة وبصله صغيرة قطعتها حتى هي مربعات صغيورين، وحكيت جوج دروسه ديال الثومه وزدت عليهم جوج مطيشات اللي قطعتهم حتى هما رقاق، وربع كاس ديال زيت الزيتون، وكنقلي كلشي مزيان مزيان. صافي هنا من بعد ما تشحروا معنا مزيان مزيان كنبقاو نخلطوهم. زدت عليهم شوية ديال الملحة، كمون، شوية الخرقوم وشوية البزار وسكينجبير. هنا غادي نزيد عليهم واحد الدنجاله غير وحده اللي شويتها. صافي وكنبقى نحركهم مزيان مزيان، نخليهم يتقلاو مزيان مزيان حتى كيتجانسوا كاع العناصر معنا. صافي هنا كنقدموها بهذا الشكل، كتجي روعه روعه، كنتمنى تجربوها. دابا مع الصيف كيكونوا مقبلات باردين وزوينين. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، شكرا بزاف.